داليا نورتيني. شكرا جزيلا لك ساري، اكيد انا اليوم كلش كنت سعيده، صح شوية مو خايفة من بقد. اسئلتك بس. لا، وصار اكشن هواية بالحلقه، بس الحلقة ضروري. حلوه. داليا تخبلين طالعه. شكرا لك. مبدئيا صدق princess، وان شاء الله الحلقة راح تعجبكم وانتظرونا الخميس الجاي. ان شاء الله.